يا هلا والله والسلام عليكم. اليوم انتشر خبر إصابة اللاعب المنتخب الوطني العراقي مهند علي كاظم الملقب بميمي بفيروس كورونا، والإصابة كانت رسمية من نادي السيلية القطري، سوى له فحوصات وللأسف طلعت الفحوصات إيجابية وميمي مصاب إصابة حقيقية. لحد هسه ما نعرف نسبة الإصابة، لكن معروف سببها وش وقت انصاب. بعد مغادرة نادي ميمي القديم اللي هو نادي الشرطة للدوحة بسبب مشاركة بدوري أبطال آسيا، التقى بهم ميمي واختلط وياهم اختلاط مباشر، باعتباره انه هو كان من ضمن لاعبيهم القديمين واصدقائه وناسه وحب يسلم عليهم ويزورهم. بعد الاختلاط ظهرت الاعراض وسوى له الفحوصات وطلع مصاب. اما من جانب ثاني اعلن نادي الشرطه اصابه اللاعبين كرار محمد وحسام كاظم بالفيروس. ومو بس هاي، اعلن الشرطه بوقت سابق اصابه مدرب اللياقه البدنيه الاسباني غونزالو رودريغيز بالفيروس. والآن اللاعب ميمي يخضع للحجر الصحي لمدة 14 يوم للتعافي من الإصابة حتى يرجع للملاعب ويكمل مسيرته مع النادي الجديد. بالإضافة إلى المدرب المنتخب العراقي كاتنيش يعول على اللاعب مهند علي بالكثير من الخطط الهجومية، لأن عنده موهبة عالية تخليه من العناصر الأساسية بالمنتخب، وهذا راح يدفع للبحث عن بديل قبل المباراتين الوديتين لمنتخب العراق مع منتخب عمان وأوزبكستان منتصف الشهر المقبل. كل الحب للاعبين ونتمنى لهم الشفاء العاجل إن شاء الله.